مرات ابوها بتشيل سلكة الاكسجين وبتحط الشاحن بتاعها، والبنت بتفضل تتخنق ومش عارفه تاخد نفسها، فدخلت الخدامه وشافتها وبسرعه شالت الشاحن وحطت جهاز الاكسجين، والبنت هي اللي بتكون زعلانه بتقول لها ايه اللي انت عملتيه ده، وبتقول لها حرام عليك انت كنت هتموتيها، وبتقول لها لا مالكيش دعوه، وبتقول لها اطلعي بره البيت، والخدامه بترفض وبتقول لها مش هينفع عشان لازم تاخد العلاج بانتظام، بس مرات الاب بتطلعها بره البيت. وفي تاني يوم البنت بتكون تعبانه قوي وبتقول لها انا بموت ولازم اروح المستشفى، فبتروح لها وبتوقعها من على كرسي وبتسيب البنت على الارض وبتفتح لايف فبتكتب على المتابعين بتوعها وبتقول بنتي تعبانه وبتموت ولازم تروح المستشفى وانا مش معايا فلوس، وبتطلب من المتابعين انهم يبعتوا هدايا، وبتدخل الخدامه في الوقت المناسب وبتشيل الطفله وبتحطها على كرسي وبتبص عليها وبتستغرب من اللي بتعمله عشان تصرف فعلا غريب جدا. وبعد شويه بيجي واحد وبيقول انا السباك وجاي اصلح السباكه، وبتدخله على البيت وبتقول له اشتغل، فبيدخل على الاوضه اللي فيها البنت والبنت بتفهم غلط وبتفضل تصرخ، فبيقول لها وطي صوتك انا جاي انقذك منها، فبياخد البنت وبيروح يطلعها، ومراتها بقى بتتصور ومش عارفه اللي بيحصل، بس لما بتبص في الصوره بتشوف انه واخد البنت وماشي، فبتمسك الفازه وبتروح وراه وبتضربه بالفازه على دماغه، وبتشوف الميداليه بتاعته وبتعرف انه ظابط وبتخاف وبتروح تهرب، بس بتلاقي البوليس على الباب عشان الخدامه كانت مبلغه وبيقبضوا عليها.